فينا نعرف لشو عم تتظاهروا؟ أنا بدي أحكي، مش من يجيني دور ياك. ولا أنا ما قلت شيء، وأنا ولا شيء. أنا بدي أحكي. بسمة وطن استثنائيا الخميس بعد الأخبار على LBCI وال LDC.